سلام بنات، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. كيف ما كتشوفوا يعني باقي الصباح، يلا كيف فقت. خرجت هاد l'éponge، خرجته من البيت، خويت البيت. هذا البيت اللي كان عندي ما فرش، يعني كانوا عندي غير جوج طوابل. الا كنتو هكا متبعين فيديوهات القدام، كانوا عندي غير جوج طوابل، دايرة وحده هنا ووحده هنا. حيتاش داك الفراش ديالو ما جاش قدو. الفراش اللي كان عندي انا ديال الصاله ما جاش قد هاد البيت، حيتاش كبير بزاف كيف ما كتشوفوا. وديتو للبيت الاخر. صافي، هنا كانوا غير جوج طوابل هكا كنت دايرهم انا في المراح في الدار الاخرى. صافي، قررت انني نفرشو فاش خديت هاد l'éponge. وهكا دابا غادا نحكو هكا، نحك ليه الحيوط ونحك ليه الارض هكا باش يتنقى شويه، حيت غادي يجي السيد اللي صايب ليا الطلامط وصايب ليا الفراش باش يلمط ليا ويقاد ليا البيت. Mais خصني دابا خصني هكا نحكو باش يلا يلا ينشف. نحك هذاك الشرجم كيف ما شفتوا عامر غبابر. و هانتوما البنات شفتوا. صافي البنات، حنا نبداو ان شاء الله. طولت عليكم بهذا ياكم. البنات يعني كيف ما كتشوفوا غادا نقليهم يعني من بعد ما كنت خارجه وجيت للدار، يعني درت لهم ال goûter، درت لهم غير خديت غير croissant و petit pain. وكيف ما كتشوفوا الكوزينة راه باقا ما رتبتهاش، يعني بشوية بشوية البنات. كيف ما كتشوفوا عندي هكا بخير ربي تاع الماعن، عندي واحد البركة تاع الماعن. صافي راه دير الحوت هكا يتقلى، وغادا نغسل هاد الماعنات ان شاء الله بحول الله هاد البنات، وانا معاكم احباباتي. والبنات كيف ما كتشوفوا يعني من بعد ما كملت هكا سيقت الصاله و سيقت حكيت لها الحيوط، يعني نشفتها، دزت هكا نغسل الماعنات. كيف ما كتشوفوا يعني راه صابحي ليا ماعنات نيت. صافي غادا نغسل هكا الكيسان، و راه عندي ماعنات بزاف، يعني النهار كامل ما غسلتش كيسان. المهم انا دابا كنغسل في الماعن. فينا عاد راسي يعني كنت حطيت هكا الحوت، كنت كنقلي في الحوت، حطيته وحيدته من المقله، يعني رميت المقله الثانية ورجعت هكا الماعن. صافي اليوم بقيت لهم غير الحوت ودرت لهم غير شلاضه عادية. هادشي اللي درت البنات. المهم غير مع الروينه والتخمال يعني باقي ما سهليش، ودرت لهم غير غدا خفيف، وكنت مسخرة بغيت ناخذ هكا ناخذ موكيط وما لقيتش في اللون اللي بغيت، يعني ضاله كندور. صافي كما كتشوفوا كما كتعرفوا انا راني دايرة ريجيم، يعني ما واخا قليت لهم الحوت ودرت لهم شلاضه ما غاداش ناكل معاهم، غادا ناكل غير واحد دوينين مسوس. حيتاش البنات ما شاركتش معاكم هكا الغدا وال goûter درنا هكا، غمرت غير ما درتش حاجة، غمرت غير اتاي، جبت واحد petit pain au chocolat، وجبت شوية الكومير. هادشي اللي درت لهم ال goûter. والغدا يعني درت لهم غير مريقه ببطاطا والزيتون، هادشي اللي درت بنات الغدا. صافي العشاء قليت لهم شوية شرن قليت لهم شوية شرن البنات، ودرت لهم العشاء قليت لهم الشرن ودرت لهم شلاضه. صافي كما كتشوفوا غنغسل الموينات باش ما يصبحوش ليا الصباح، وتصبح ليا الكوزينة مرونة. صافي غنحيدهم عليا دابا نيت. في هذا مكان البنات، يعني روتين خفيف بسيط كما العادة كما عودتكم. وهنا البنات شي بسيط، يعني غير شوية الحوت وشلاضه. صافي البنات يعني من بعد ما عشيت الدراري هكا ونعستهم، ودابا ملي بغيت انا قربت هكا الناس. كيف ما كتعرفوا راكم عزاز وعزاز بزاف، يعني راكم في القلب. عندي هنا واحد المعلقة ديال السنيده، معلقه البنات ديال السنيده، غندير لها واحد شوية ديال الزيت البلدية، واحد المعلقة هكا. غندير هكا السنيده وغادا نديرها gommage هكا لوجهي، يعني كيرطاب البنات الوجه، كيرطاب الوجه. وهكا gommage نحيدو هاد الزبدة الميته، وكيف ما كتشوفوا غادا نحط فيه مزيان وكيرطاب الوجه. غادا نحط مزيان هكا وجهي، وغادي نشفو. يمكن البنات ما عرفتش، يمكن الحلاوة بزاف ولا يعني الفرماج والزبده ولا ما عرفت البنات. ما نضتش فيا الحبوب هكا بزاف، ولكن غير بعض الحبوبات 3 ولا 4 بحال هكا. صافي البنات غادي ندير هاد ال gommage، غادي نحط فيه بحال هكا دائري البنات كيف ما كتشوفوا. صافي كحيد هذيك الجلدة الميتة كيف ما كتشوفوا، يعني راه فعال يعني دغيا كيعطي المفعول ديالو. وكنتمنى باش يعجبكم البنات، كنتمنى باش يعجبكم هذا الروتين تاع اليوم، يعني روتين بسيط، يعني ما فيهش هكا شي حاجة، اليوم البساطة مع سلمى. وغير سمحوا لي الايام ان شاء الله، غير سمحوا لي نكمل التخمير وانا معكم ان شاء الله في الشهيوات واي حاجة بغيتو انا معكم فيها. صافي البنات غسلت وجهي هكا بالصابونه ديال الكف كيف ما كتشوفوا. وهنا عندي النشا، عندي المايزينا، وعندي هكا مطيشه، عندي نشا ومطيشه. غادا نغطس هذيك المطيشه هكا في النشا، وغادا ندير بها هكا ماسك الوجه. غادا نبقى هكا ندير مطيشه، وانتم تشوفوا غادي ندير على هذا الشكل حتى البنات نشا مزيانه مزيانه، يعني ماسك الوجه البنات زوينة النشا. كنتمنى باش يعجبكم la vidéo تاع اليوم ويكون خفيف على قلوبكم. صافي كيف ما كتشوفوا زوين زوين البنات، زوينة الوصفة هكا الوجه، كنتمنى باش تجربوها ان شاء الله وتعطيكم مفعول. صافي البنات هذا ما كاين، غادا ان شاء الله هكا نغسل، نخلي واحد 5 دقائق ونغسل وجهي ان شاء الله. صافي نغسل وجهي ونرجع معكم البيت. صافي البنات يعني من بعد ما غسلت وجهي كيف ما كتشوفوا، يعني مفعول، يعني دغيا كيعطينا مفعول. وانا كيف ما كتشوفوا يعني راه ما كندير لوجهي حتى شي حاجة. وما تنساوش البنات البصيمات، وبسلامه عليكم وبيسه كبيرة ليكم، وشكرا شكرا لكم بزاف اللي كدعموني وديما معايا. ربي يخليكم، خلي لكم الراحة وتصبحوا على خير. وبسلامه عليكم، بيزو كبيرة كبيرة ليكم، تصبحوا على خير وبسلامه بسلامه.